رمضان قرب وكل عام وانتم بخير، شهر الخير والبركة واللمة الحلوة مع الناس اللي بنحبهم. بس كمان هو شهر شو طابخة وشو نافخة. ماما جوعان، ماما نعسان. وين الفيمتو، وين السمبوسة؟ قدن ولا ما قدن؟ وين السلطة، وين الملطة؟ هاتي قهوة وهاتي شاي، وين الحلوة، وين الفواكه؟ جاي فلان وجاي علتان، اشلحوا قفطان والبسوا قفطان، فيقونا على السحور وحطي بيض وحطي فول. ايه بس هالسنة غير، جهزت كل مستلزمات رمضان وطلبتهم من نون. تعالوا ورجوكم شو اشتريت. كل شيء مستلزمات بتخص المطبخ، من بيركسات لطناجر لطقومة صحون. شوفوا لي هالطقم الصحون اللي اخترته شو حلو، بيبيض الوش. واكيد ما نسيت القلاية الكهربائية اللي حتكون ايدي اليمين بشهر رمضان، توفر علي ريحة قلي وزيت و calories. وانتو جهزتوا لرمضان ولا لسه؟ شو عم تستنوا؟ عروض رمضان بلشت وخصم توصل ل 60 ل 70%، لحقوا حالكم قبل ما يخلص العرض، رح يبلش ب 25 يناير ويخلص ب 2 فبراير. ولا تقولوا ما خبرتكم، وكل عام وانتم بخير.